اسمع، ثورتنا ثورة بطولية، لا ثورة دين أو مذهب، بل ثأرا للإنسانية. يا من باسم الدين أنت سرقتني، الدين لو يحمي اللصوص سأكفر. إن الحضارة تستغيث من الأذى، قانون فجر الأرض عندنا ينحر. هذا الفيديو للتاريخ. احنا الجيل اللي طلع بدون فتوى مرجعية، الجيل اللي طلع بدون اي قائد سياسي، الجيل اللي طلع بدون خطبة، بدون لا يقوده معمم. احنا طالعين ما حد يمثلنا، اكو احد يمثلكم شباب؟ عاش العراق، عاش العراق. تابعين لا للتيار الصدري، لا للسيستاني، لا سني، لا شيعي، لا كراد. احنا عراق، احنا عراقيين.